او الهاشتاج ده انا جالي كذا مره، مش هقول لك اول مره اشوف الهاشتاج من ساعه حريق سنترال رمسيس وانا متابع القصه دي. ايه اللي حصل بقى يا سيدي؟ تعالى اقول لك. من ساعه سنترال رمسيس ما حصل في الحريق، في ناس جالها جيجات ببلاش، وفي ناس الاشتراك بتاع الانترنت اتجدد تلقائي من غير ما هم يدفعوا، وفي ناس جالها رصيد ببلاش، وهكذا الى اخره يعني. فالمهم من ساعه القصه دي بقى والناس بدات تطالب بالانترنت غير محدود في مصر، وسمعت ناس بتقول لا احنا كنا بنطالب من قبل الحريق سنترال رمسيس، بس بعد ما الحريق حصل صوتنا بقى واصل اكتر. طب انا مالي ومال القصه دي؟ لا يا باشا، انا فريلانسر، يعني شغلي كله معتمد على الانترنت، وانا اصلا كنت متابع الحمله دي من ساعه الحريق رمسيس، وانا متابعها بشده. يعني الجروب الرسمي اليوم على الفيسبوك فيه العدد ده، فتخيل. فانا هنا اطالب بانترنت غير محدود في مصر. ليه؟ لان دلوقتي التعليم معظمه بقى اونلاين، الشغل معظمه بقى اونلاين، احنا بقينا في عالم الاي اي والتكنولوجي والتطور الرهيب اللي بيحصل، وفي الاخر مديني انترنت بعدد جيجات محدوده ويخلص في ايام قليله ما يكملش الشهر لحد الاخر. لا، القصه دي مش هتنفع. انا هنا اطالب المسؤولين ان هم يتخذوا اجراء تجاه القصه دي، واطالب صناع المحتوى ان هم يشجعوا الحمله دي ويوصلوها للناس اكتر ويوعوا الناس بيها. وخدوا بالكم الحمله مسمعه جامد، حتى بصوا دي على احد صفحه شركات الاتصال، شوف كميه الانجل اللي على الفيديو، والصوره دي من على صفحه شركه اتصالات تانية، شوف برضو كميه الانجل اللي على البوست ده، والصوره دي والصوره دي. وفي النهايه انا حابك انت كشخص عادي تدعم برضو الحمله، تخش الجروب الرسمي وتدعم الحمله. بس كده يا سيدي، ما تنساش تعمل فولو وتعمل لايك وتشوف الفيديوهات القديمه وتستنى الفيديوهات الجديده. سلام.